السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله متابعين. عندنا القطة للأسف شو اسمها؟ فلفلة. هي القطة شو أعراضها يا أختي؟ شو شايف عليها؟ ترجيع وعاد ما أكلة خفيفة الفترة ما تاكل. عملنا تحليل أخذنا عينة براز الله يكرمكم ماشي؟ للأسف طلع معاها طاعون القطط بانلوكوبينيا، خطين بانلوكوبينيا طاعون القطط. طبعا اعراض فيروس الطاعون هو طبعا هذا القط عمره 3 اشهر 3 اشهر وشوي، القط غير مطعم. اعراض الفيروس هو فيروس قاتل وفتاك، لكن رحمة العالمين يعني رحمة رب العالمين فوق كل شيء. القط بيطرش، اعراض الفيروس تطريش، اسهال، جفاف، عدم اكل. هو من امبارح لاحظت عليه انه في تطريش 4-5 مرات، واليوم ما عم ياكل ولا امس عم ياكل. بعد نتيجة التحليل تاكدنا انه هذا في طاعون ماشي. طبعا راح نركب له مغذيات ونعطي له علاجات. طبعا فحصنا الحرارة 40. طبعا هي الفيروس ايام بتكون ما ضروري تكون حرارته مرتفعه بالقط، حراره الجسم الطبيعيه ايام مرتفعه ايام نازله حتى. هلا حاليا ركبنا المغذيات. ونعطي العلاجات. معلش يا حبيبي معلش والله يا رب يشفي. وموعدنا ان شاء الله بعد يومين 3 نشوف الاول، يعني بصور لكم فيديو جديد. ادعوا له لفلفله ادعوا له للفلفله. هو القط غير مطعم وعمره صغير، حتى لو كان مطعم القط الكبير ايام حتى ما بيكون له فرصه بالشفاء، لكن دائما نحن نتمسك بالامل حتى لو كان 1%. هو الفيروس الطاعون بكون القط بيطرش، بتسهل، ما بياكل، بتطور الامور لضعف المناعه، وبعدين بتوصل مرحله لهذا ديهايدريشن وبيسيطر على الجهاز الهضمي والمناعي، بالتالي تحصل الوفاه. لكن في بعض القطط يعني بتكون محظوظه، وان شاء الله يكون هذا من المحظوظين. ادعوا لي يا جماعه. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين على السلامه. الفيروس طاعون القطط هو فيروس فتاك وقاتل، لكن رحمه رب العالمين بتبقى فوق كل شيء، حتى لو كان القطه عمرها صغير. شلون كانت يا اخت؟ والله كانت شبه ميتة. علي صوتك اسمع. شبه ميتة. الحمد لله. الحين شايفتيها؟ مرة تمام الحمد لله. الحمد لله. صارت أحسن. الحمد لله رب العالمين، الله هو اللي شفاها، نحن ما عملنا شيء. السلام عليكم. مصابة بالطاعون، طبعا الآن بعد مرور فترة العلاج تشافت تماما من المرض.